روتين اليوم ديال الحمام. ان شاء الله غنشارك معكم وصفات زوينين اقتصاديين طبيعيين اللي غادي تصاوبيهم في دارك، وكنضمن لك نتيجة غزاله بزاف. غادي تخرجي من الحمام بالله راك كتشعلي وريحتك عاطيه، اللي شمها فيك غيقول الله على ريحه. بصحتك، هذه هي التحمحيمه دايزها الكلام، وبشرتك غادي تخرج زبدة رطيطبه. بلا ما نحرق لكم مراحل، بقاو مع تتمات الفيديو، فرجه ممتعة. اول حاجة كبيدات ديالي غادي نبدا بها هو الوجه ديالي. كيف ما كتشوفوا صراحة هملته، ما بقيتش كنتهلا فيه، راكم عارفين، البرد كيعكز، ولكن اليوم حلفت بحلوفي غنوض غنجمع الوقفة ونتهلا في راسي. وبغيتكم حتى نتوما هاد الطاقة اللي فيا نعطيها لكم وتحفزوا ونوضوا حتى نتوما تهلاو في ريوسكم وحيدوا منكم العكز. كيف ما كتشوفوا اول حاجة بديت بها هو غسول لي طبيعي اللي déjà شاركته معكم في الفيديوهات السابقين، ديال الشوفان وورق السدر. كتخلطوه مع البنات، كديروا معلقه من جوج مكونات، وكتخلطوهم بشوية تاع الماء وكتفركوا بهم وجهكم. تبارك الله كيخلي الوجه غزال بزاف، كيصفي، كيحيد les taches البقع، واعر بزاف البنات. عندكم حبوب زوين بزاف، غير جربوه وداوموه. من بعد البنات درت هاد المقشر اللي طبيعي، راكم عارفين الفوائد ديال القهوة غنية على التعريف. تبارك الله كتخلي لنا البشرة نظيفة، كتحيد لنا الرؤوس السوداء، الجلد الميت، راكم عارفين القهوة زوينة بزاف. درتها غير مع شوية تاع هكا زبيده العود صافي البنات، وطبقتها على وجه ديالي وكوميت غير بشوية البنات. انا ندوز لكم الماسك. كيف ما كتشوفوا تما عندي الشاي الاخضر ونيدو، وزدت عليهم شوية تاع الحليب. البنات بلا ما نهضر لكم على فوائد ديال نيدو والشاي الاخضر، كيخلينا البشرة ديالنا زوينة بزاف، حتى هو كيبيض كيصفي كيوحد لينا اللون، غزال بزاف البنات، كيخلي لنا البشرة ديالنا فيها واحد اللمعة. اكيد هذا الماسك مع المداومة بطبيعة الحال جوج مرات في السيمانة كافيه، كيخلي واحد الاشراقه رائعة للبشره ديالنا. كيف ما كنقولوا كتحسوا بالبشره ديالكم في عز الشباب ديالها. هنا البنات جيت نطبقوا على البشرة ديالي كيف ما كتشوفوا، المدة اللي تخليه ما بين 20 دقيقة حتى ل 25 دقيقة، راه دغيا تبارك الله دغيا راه كينشف الماسك في وجهي. قلت نضرب عصفورين بحجره واحدة، الماسك في وجهي كيف ما كتشوفوا، ونجي نعتني بالشعر ديالي كيف ما كتشوفوا. ندوز لكم الماسك اللي غادي نستعمل ليه. هنا البنات عندي l'avocat غنية على التعريف، عندي بنانه البنات طايبه، و l'avocat حتى هي طايبه، راكم عارفين تبارك الله دابا راه واجدة l'avocat ما فيها باس. كيف ما كعارفين يعني كتكون الثمن ديالها مرتفع، ولكن ما فيها باس، مرة هكا نتهلاو في راسنا، حتى حاجة ما كتغلى على نفوسنا. كيف ما كتشوفوا عندي هنايا زيت الكوك، وعندي هاد البلسم ديال بونتين. شديت l'avocat، معزتها هي وديك البنانه، déjà راه يعني طايبين دغيا كيتمعكوا كيف ما كتشوفوا. كتمعسيهم مزيان بالفرشيطه، وكتزيدي عليهم داك الماسك، وكتزيدي عليهم زيت الكوك، وكتطبقيهم على الشعر ديالك. اش غنقول لكم البنات، هاد الماسك غزال بزاف في الفوائد ديال l'avocat البنات، كيساعد لينا على نمو الشعر، اللي كتعاني من مشكل تاع شعرها ما كيطوالش، مع هاد الماسك غيولي يطوال ليك، والزغبه غادي تقوى ليك، يعني غتنوض وتنوض صحية. فيه بزاف تاع الفيتامينات، منهم فيتامين الهاء كيساعد باش الشعر يطوال ويقوى، وكيساعد باش التساقط ما يبقاش، كيعطي واحد اللمعان، كيخلي الزغبه هابطة، كيرطبها كيقويها، غزال بزاف البنات. كذلك البنانه البنات حتى هو زوين بزاف، غني على التعريف، فيه عده فيتامينات اللي كيخليو لنا الزغبه تاع الشعر كتبان لكم زغبه اللي صحية، ما تحتاجيش ديري حتى شي يعني تقدي شعرك ولا شي حاجة. الا داومتي هذا الماسك على الاقل جوج مرات في السيمانة، غزال بزاف البنات. الماسك خليهم ساعتين. وديك الساعة اللي غسلوه راه كيعطي واحد النتيجة مبهرة بزاف البنات. والله العظيم الا تقول بحال دايرة كيراتين لشعرك وكتحسي بالزغبه ديالك تغدات من الاعماق. غير جربوه على ضمانتي والله ما غادي تندموا. هنا البنات عندكم bonnet ديروه، ديروه بحالي انا هكا غير السلوفان ديروه، راكم عارفين ضروري خاصكم هكا تغطيو الزغبه ديالكم باش يعطيكم الماسك يعني النتيجة اللي زوينة بزاف. صافي البنات شديت درتو على شعري كامل وغطيته. لاول مرة كتشوفي القناة ديالي مرحبا بك وستالاف مرحبا، وما تبخليش عليا بالتشجيعات ديالك اكيد الا عجبتك وعجبك المحتوى ديالي. شكرا لكم بزاف، الله يكبر بكم. شكرا بزاف البنات الجدادات واكيد البنات القدامات، الدار داركم نتوما الكل في الكل. هنا البنات من بعد ما نشف ليا الماسك دازت واحد 20 دقيقة هكاك، جيت كنغسلو كيف ما كتشوفوا بحركات دائريه. ما توركوش على البشرة ديالكم، راكم عارفين كيكون الشيء الاخضر فيه هكا واحد الحبيبات هما اللي كيخليو لينا البشرة كتنظف البنات وكينقيها لينا كاع دوك الرؤوس السوداء. عندكم هكا شي بطور كيحيدهم البنات اكيد دائما مع المداومة. ايوا هنايا ندوز لكم لاله مولاتي لواحد التبريمه دايز هالكلام، واحد التبريمه غزاله كتصفي لينا البشرة ديالنا، كتخليه واحد اللمعة. اكيد البنات انا من عشاق الحنة، كنحماق على شي حاجة سميتها الحنة. تما درت 2 معالق كبار ديال الحنة ودرت السقله، او الصراحة كل واحد على حسب المدينة ديالو شنو كيسميوها، حنا كنقولوا ليها السقله تاع الحمام. سيري اختي عند العطار قولي عافاك عطيني غير 2 دراهم تاع السقله ولا التبريمه الحمام، راه غيعطيها ليك، ويكون كنأكد عليها يكون عطار اللي موثوق منه، يعني عنده داكشي على حقه وطريقه. كتزيدوا عليها قطرات ديال الحامض. اش غادي نقول لكم البنات، راه ما يمكنش. عرفتوا البشرة كي كتخرج وكتشقشق، عرفتوا اش منك، وحاشاكم وحاشا وجهكم. غادي تشوفوا غنطبقها معكم وغادي تشوفوا النتيجة ديالها غزاله بزاف البنات. كنصحكم دائما كل حمام ديروها، مثلا بحال هكا اللي عندها مسكينه الكلف ديال الولادة، حيت انا كنت كنعاني منه. رجعوا لي الفيديوهات ديالي السابقين والقدام، راه غادي تشوفوا كي كنت انا الصراحة من النوع اللي كلفت صراحة وجهي ما كلفش ليا، ولكن الذات ديالي كلفت ليا بالمعنى الكلمة. ولكن ما نعاودش لكم البنات، تبعت هاد الوصفات اللي دائما كنشارك معكم وحيدت مني العكز. عرفتوا يا البنات بشرتك رجعت رائعة اللهم بارك، رجعت فنك كتشقشق كيف ما كتشوفوا. كتدخلي الحمام كتحطي لي نعم سيدي الحويجات ديالك، الدوش ديالك كتسخنيه ليا الا كنتي غير بغيتي دوشي، كتفزكي ليا البشرة ديالك وكتطبقي عليها هاد التبريمه، كتخليها على حساب كنتيه، بغيتيها 5 دقائق بغيتي 2 دقائق على حساب كنتيه. صافي كتشللي وكديري ليا الصابون البلدي وكتحكي. عرفتوا يا البنات راه ما يمكنش اختي الوسخ اللي كيخرج لكم ما يتقطعش، والله غير داوموها راه واحد النتيجة اللي غزاله بزاف. انا البنات جيت لكم من واحد ال scrub واحد المقشر دمار البنات، والله الا دمار. بعد الريحة ما يمكنش. كيف ما كتشوفوا عندي سنيده زدت عليها الكوك، زدت عليها هذا هو السر، النكهة ديال البرتقال ديال الزهر. ما نعاودش لكم البنات، خليت الحمام هايج وزدت زيت جونسون البنات، زدت عكر الفاسي واحد كيف ما كتشوفوا راس المعلقة، وزدت اي gel douche عندكم، اي gel douche كتغسلوا به ذاتكم ديروه. انا البنات درت هذا تاع لوكو، الصراحة ريحته دمار، حتى هي زوينة الريحة ديالو. عرفتوا يا البنات ما نعاودش ليكم، بعدا راه غير ها نتوما راه هادشي اختي كيشهي، تعشقي غير تاكلي، اما لا طبقتي على البشرة ديالك ما يمكنش اختي. ايوا اختي من بعد هذيك التبريمه اللي درتي راه ضروري خاصها واحد ال scrub باش يخرج ليك اللحم ديالك زبدة زبدة البنات، قسما بالله الا عرفتي. حيت انا صراحة ما دوشت مشيت للحمام، عرفتي كاع الناس اللي حدايا منين درت هاد ال scrub كلشي كتقول لي الله على ريحه شنو هادو، عافاك كيقولوا لي الطريقة واش شريتيه. قسما بالله الا 2 عيالات سولوني عليه والله العظيم وذوقتهم غزاله البنات. غير ديروه على ضمانتي، رائع رائع رائع. البنات انايا كيف ما شفتوا درت هكا كويرات وشديت هكا كويره كنطبق معكم، حيت كما قلت لكم انا راه ما دوشت، راكم عارفين اختي كاين البرد. وصراحة انا من عشاق الحمام، انا الحمام اختي نمشي ليه جوج المرات ثلاثة، كيعجبني والله، كنحس به. الحمام كيفسخ، كتحسي كيريحك والله العظيم. عرفتوا يا البنات، عرفتي لحمي كيخرج وزبده زبدة زبدة، عرفتي شنو هي زبدة؟ عرفتي رطيطب رطيطب واحد الريحة دمار، الريحة بعدا ما نعاودش لكم. انا بغيتكم كاملين تنوضي وتحيدي منك العكز، مكونات متوفرة عندك صاحبتي في دارك، في داركم. نوضي حيدي العكز، نوضي تهلاي في راسك، راه ما دايم لك غير راسك. شوفوا يا البنات على اللمعة كيخلي، ما يمكنش البنات، واحد اللمعة غزاله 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 بزاف والله العظيم. الى وصفات طبيعية ما كاين ما احسن منهم. راه هاد scrub راه كيبيعوه بالثمن اختي، انا جبت لكم فابور، نوضي حيدي عليا غير العكز. هنا البنات شاركت معكم produit ات اللي كانت معايا هكا الحمام، وهنايا البيجامه اختي ديالي اللي شاركت معكم في الفيديو السابق. اختي شوفوا انا واش قولوا لي واش نتوما بحالي، انا اختي كنعشق لا شريت هكا بيجامه جديدة كنعشق نمشي للحمام هي اللي نلبسها، وكنتحفز وكنتحمس. المهم البنات والله الا واقيلا غير انا هكا ولا واقيلا حتى البنات. المهم خليو لي في الكومونتيرات ديالكم واش شي وحده بحالي هكا. كيف ما كتشوفوا صراحة انا هادشي ما كنديش معايا الحمام، كنخلي حتى كنرجع فقط كندي معايا فازلين وتقشرات، راه دائما كنقولها لكم. هنا البنات ال produit ات كاملين اللي كندير، الصنيديره حتى هي هنا اختي خرجت من الحمام. قولي لي بصحتك وراحتك، قولي لي اختي نقول لكم انا بوس بيديكم، حنا المراكشيين كنقولوا اختي بوس بيديكم معانا يا اختي. وشوف اختي كخرجت تبارك الله ما شاء الله. اول حاجة كنبدا بها هو تنمسح الودينات ديالي، راكم عارفين البنات الودينات ديالنا كيكون فيهم هكا الماء، ضروري البنات باش ما يضروناش نمسحوهم. من بعد البنات كنجي كنحيد الشعر الزائد، صراحة انا ما كنحيدوش من وجهي كاملو، غير ال duvet كنحيد هكا شوية، كندير gel aloe vera صراحة زوين بزاف. صافي البنات هكا كيف ما كتعرفوا انا كيعجبني نحيد الزغب على البشرة اللي نظيفة، ماشي يكون هكا وجهي يعني ما مهلياش فيه ونحيد الزغب، الصراحة كنخاف، راكم عارفين كيكونوا بكتيريات بزاف د الحوايج. ايوا صافي البنات حيدت غير هكا شوية كيف ما كتشوفوا، وكنجي كنرطب البشرة ديالي. هنا البنات راه ارتاحيت واستراحيت وراه دازت نقول لكم شي ساعة بحال هكاك من بعد ما دخلت هكا من الحمام، اللي جيت هكا نشارك معكم اللي كنجي كنطبق هكا ال produit ات. بالنسبة لهاد نيفيا صراحة زوينة بزاف، كنديرها على البشرة ديالي كاملة، باش هكا كما قلت لكم اليوم ان شاء الله غتخرجوا من هاد الفيديو، ولا تبعتوا هاد الروتينات كاملين غيخرج لكم اللحيمه ديالكم كي الزبدة البنات بحال ديال les bébés. ضروري البنات خاصنا ندير واحد مزيل العرق، انا كنستعمل تاع دوف، ريحته زوينة بزاف البنات. ودائما كنقول لكم خاص دائما الحاجة ديروها على تكونوا نتوما نقيين على نظافة. بالنسبة للمراهقات سمحوا لي البنات على صوت بنتي شوية مريضه كنمونطي حداها. كيف ما كتشوفوا هنايا اختي جيت هكا ندير رويحه اللي اختي تكون ريحه زوينة، وجيت هنايا نشف معكم الشعير ديالي. خرج البنات ما شاء الله فن. هانتوما البنات باش بالنسبة للبنات اللي كيصايبوا شعرهم، انا صراحة غير هكا تشهيت نصايبو صايبته. ملي كتكوني اختي مهليه فيه ودايره ليه ماسك ودايره ليه هكا، شوفي فيك العكز، يعني ما قد دير حتى حاجة، غرقي ليه غير زيوت، زيت الكوك، زيت اللوز، زيت الزلجلان، غرقي ليه وسيري الحمام. ما قد كاع ديري الماسك غرق، المهم ما تمشيش ليا وشعرك ناشف. ها انتم البنات نتيجة بين عينيكم، خرج ليا شعري ما شاء الله تبارك الله، خرج ليا فن البنات. وهنا يا اختي راه ملي كتكوني كيف ما كنقولوا نقيقيه ولابسه بيجامه جديدة اختي ال moral كيطلع لك. انا بعدا من النوع اللي كيطلع ليا ال moral الا كنت هكا مدوشه ولا ماشية الحمام ومقاده شعري، كيعجبني راسي اختي وكنحس بالسعادة، تقولي بحال اختي مشات جبت دوره قداش هي وانا غير في الدار. ايوا صافي البنات، انا صراحة ما كنصايب حجباني غير كنطراسيهم. واختي شوية تاع السرد ثانية كزعما اختي راه السر خارجين به من الحمام بحال هكا. المهم البنات والله العظيم الا كان partager معكم هادشي بكل حب، وبغيتكم حتى نتوما تحفزوا وتنوضي تحيدي منك العكز. كنتحمس البنات ملي كنكون نهضر معكم، كنهضر معكم spontanée البنات على طبيعتي، راه ما كنتصنع ما حتى شي حاجة. كيف ما كنهضر مع صحاباتي المقربين ولا الناس اللي مقربين، كيف ما كنهضر معكم حتى نتوما راه عائلتي الثانية. صافي البنات درت هكا بينطه باش هكا كيف ما كتشوفوا نبانو هكا زوينات وريضات. شوفوا حتى شي وحده ما خايبة، كلنا زوينات كلنا فنات، غير كاينه وحده كتهلا في راسها وكاينه وحده اختي اللي كتهمل راسها، كاينه وحده اختي كتجبد عليها ملايوج بقات تفرج وتجمع في الفيديوهات. هاد الوصفة ان شاء الله غنديرها، هاد الماسك ان شاء الله غنديرو، درا حتى حاجة ما كديرها، كتبقى غير كتعمر في ال mémoire ديال التليفون ديالها، في الاخر كتبقى في التالي كتبقى كتمسح تمسح تمسح. ايوا هنا ضروري اختي الرجيلات اختي وليديات هما معيار الانوثة ديالنا. فازلين غزاله بزاف البنات، دايرة فيها شوية العكر الفاسي، كتخلي ليا واحد اللمعة ما نعاودش لكم، واحد الترطيب خيالي. وتقشرات هكا حتى هما اللي تقشرات هكا كما كنقول اختي فيهم الكياته. هادو البنات راه غير خاص راهي 3 ب 10 دراهم. المهم اختي حيدي عليك العكز. ايوا صافي لبست البانطوفه ديالي. قولوا لي البنات كي جاتني، قولوا كنت حتى البيجامه كيفاش جاتني. صراحة ما قدرتش نصورها لكم هكا كاملة، حتى ان شاء الله شي مرة ونشاركها معكم. والبارفان هذه البنات Black Dress خطيرة البنات، رائعة ديال Avon، ريحتها اختي ديال هاد الفصل، ريحه الانوثة، ريحتها دمار البنات. وريحتكم حتى نتوما يا الفنات ديالي، لا يخطيكم عليا. ما سخيتش بكم، نتمنى la vidéo ينال الاعجاب ديالكم، اكيد الى عجبكم ما تبخلوش عليا بالتشجيعات ديالكم واللايكات. بوسه كبيرة لكم.